يا حجر يا حجر. معانا صحون، معانا كبايات، معانا فناجين والعبود عم بتبيع صحون؟ لا، عم بيع صابون. صابون وعم بتنادى على الصحون؟ لضرورات أمنية. وشغل وين صابوناتك؟ شغل برا. نقدر نشوف؟ تقدري تشوفي وتشمي كمان. فرجيني. هيدا شغل فرنسا. وهيدا وهيدا شغل ايطاليا. هات شوف. وقف انت وانت كمان، كلكم موقوفين. اجاكم للشويش اسعد حنا من عين داره. صابونة ليش الصابون ممنوع؟ الأجنبي ولا كل شي فيه أجانب. دق بعينك هاللوح. وانت رح تتوقفي معه لانك شركته بالجرم. جرم شو؟ جرم يا بنت. شايفي هالبلد بضياعة وسهولة وجبالة؟ ايه ممنوع قطعا بيتا تشتري صابون الا من مصبنة المير اللي بداير القمر. شو فهمنا؟ طيب وشو بده المير بالصابون؟ شو بده؟ بده يزحلق خصومه. إذا قضية زحلقة وبس. الصابون الأجنبي عليك الزق قتولي. يا بنت هلق صاحب البستان له حق يستغل بستانه ولا لا؟ له حق. والمير الحاكم يلي تعب على البلد بده يستغل البلد تتوفي معه. لا علقتي يا حزن علقتي. شو القصة؟ يا شاويش شو هالظلم؟ ابني هرب من الصخرة، وقفوني مطرحه. يا حرمي مش انت امبول خلفتيه؟ بلا. لو ما تخلفيه ما كانش انوجد، ولو ما انوجد ما كانش كبر، ولو ما كبر ما كانش هرب من الصخرة وكدر خاطر المير. مسؤوليتك واضحة، خدوها من هون. وانت يا حزن موجوع، قرب تنشوف شو القصة. سيدنا صار في مشكل. واحد ضربني سكين وهرب. وقفوني إلي. الدولة بتفهمش، الدولة بدها موقوف من غايمي، والله بعتك تقبرني. خدوه. علقنا. شلحوني بوريد. عمهلك تقبرني عمهلك. روح قل له لليوز باشا على السيف بيسلم عليك سيف البحر. مين منقل له حضرة الأخ؟ قل له سيف البحر. وصل سيدنا وصل. تامر عمر والله. انتوا الله معكم على بيوتكم. صابون يا صابون. انتي سيف البحر. ومن يومها من ليلة الساحة بأنط الياس. من يومها من ليلة الساحة بأنط الياس فتش عليكي بهالضياع ما ضل في شباك إلا من وجع. وليش السؤال معقول والسؤال عم يلمع ببالي اللي سأل. صار الهدير النار وش
بدي أعرف اسمك واكشف سرك يا هالنجمة يلي سرقتيني من العتمة وسكنتي بعيوني. إذا قلت لك اسمي رح يتهدم حلمك. أنا جاي أعرف وأتهدم أجمل من إني ما أعرف من ما كنتي كوني. من ما كنتي كوني بدي أعرف اسمك من ما كنتي كوني. أنا اسمي ميرا وبي اليوزباش عالساف يلي هدم لك بيتك. بنت اليوزباشي عالساف اللي عم نحارب ضده. يمكن هلا لازم روح وانت لازم تنسى. لا تروحي يا ميرا لا تروحي لا تروحي لا تروحي يا ميرا قدام الأرض العتيقة ورحابة الملا أنا بعلن لك حبي. بين بيدرنا المحروقة وضيعنا الما فيها حدا أنا بعلن لك حبي. بحلف لك بالجوع بالزعتر والقصعين بفقر الناس ودمع المحرومين بكل اللي عم بيموتوا مجهولين مجهولين مجهولين. بحلف لك بالجوع بالزعتر والقصعين بفقر الناس ودمع المحرومين بكل اللي عم بيموتوا مجهولين. حبيتك حبيتك حبيتك. طبت علينا الخيل. وين؟ رح يوصلوا. خدوا استحكامات، عجلوا، اوعى تقوصوا. وديتوا لي سلام وجيت انا اليوزباشي عالسيف. يوزباشي عالسيف نحن شايفينك. خيالتي جاهزين وجاي اعمل معركة. فينا نتصيدكن واحد وواحد، بس اليوم عنا اسباب وما بدنا نقاتل. اذا ما بدك تقاتل شرفت نتحاور. تفضل نتحاور. بسألكن ليش حاملين سلاح وشو قضيتكن؟ قضيتنا خلاص البلد. خلاص البلد. هلا كل ما واحد حمل بارودي وتمشى صار عن يده خلاص البلد. بلدك ناقصته العدالة ومن هيك مش عم يزبط. يا الكل بيكونوا مثل بعضن يا اما في ناس بدها تحمل سلاح. يا هالبحار المتمرد، حاجي تجيب لي مبادئ ملقوطة عن ظهر المراكب. انت عم بتقاتل النظام وانا بدي حاكمك. اللي بيقاتل تينتصر او يموت، وبالحالتين ما فيك تحاكمه. روحوا اشتغلوا روحوا. جماعة العامية عم يضحكوا عليكم في لعبة دولية وانتوا شغلتكم بهاللعبة تموتوا تتقولوا مراكزهم ومحسبين حالكم عم بتموتوا للخبز وللعدالة. يا يوزباشي انت عارف انه ما بقى في شباب تشتغل، نص الوطن بالصخرة ونصه التاني عم بيقوص. يا يوزباشي مين قتل على جنون؟ انت يا يوزباشي. دم خيي عم يندهلك يا يوزباشي. مين حرق بيوت الشميسي؟ انت يا يوزباشي. الرجال اللي واقف قدام ادم خفيين
عارف البواريد مصوبة عراسه، بس الكلمة لازم تنقال. أنا القانون والمجرم بده يتعاقب. الحرية كلمة للاستهلاك. اللي بده حرية الفوضى، اللي بده حرية مثبت الحاكم، اللي بده حرية قتل النظام. مش كل ما واحد طلع عباله يغني موال يغني باسم الحرية. يا المغرورين، بكرة جاي خريف، رجال العامية رح بيهروا مثل راعي الحور. وين بدكم تتخبوا؟ لا بتضيع في إلكن ملجأ ولا بمغاور الجبال. الله الله الله. Aman Allah, aman Allah, evet, aman Allah, aman Allah, evet, aman Allah, aman Allah, evet, aman Allah, aman Allah, evet. أهلا وسهلا بالميرخنجر مندوب العمية، جاي يزورك أسطن بيت من قبل الباب العالي. الله ينصر السلطان أبو الياس الفلوغي شقي قبض هيدر. Aman Allah, aman Allah, evet, aman Allah, aman Allah, evet. فخر ملته سر عسكر العميات، الشيخ فرانسيس الخازن حضرة لاري ويورد شكوزان الدولة العاليات. بيقلك جاي رسالة من آية جيش السلطان بتأييد العمية. Aman Allah, aman Allah, evet, aman Allah, aman Allah, evet. شيخ أبو الياس الفلوغي الله وردي اسطنبول باب العالي همايوني باطيشان شوك يا شاب. أمان أمان أمان. لازم انتم هجومات للاقوام الخاسرين بربهم كافرين. الدشمان ابن الدشمان ابراهيم باشا. سيس سيس أدب سيس إبراهيم باشا. الدشمن ابن الدشمن. سيس أدب سيس أدب سيس. اي والله. دشمن ابن الدشمن. سرسري كمان. امان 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 الله جنم امان. سيس سيس أدب سيس إبراهيم باشا. الدشمن ابن الدشمن. أنا رجالي حاضرين وأوامركم ناطرين، لكن لازم هون فلوس أمان الله طفرانين. أبو الياس فهمي فهمين زعامة لبنانيات يلزم دوما مدفوعات. الله ينصر الدولات. زعامة لبنانيات يلزم دوما مدفوعات. كله أكلات في أكلات. أمل الله إيفاد إيفاد. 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 يا أم الياس ما فيي أحكي قدام الناس، بستقبل ناس وبودع ناس، بقبض كياس وبخبي كياس. يا أم الياس يا أم الياس ما فيي أحكي قدام الناس، بستقبل ناس وبودع ناس، بقبض كياس وبخبي كياس. يا أم الياس. يا أهلا بالقناصل وبدول القناصل، هوني دفيعة وهوني دفيعة، والبيعة احترنا لمين نبيعة. يا أهلا بالقناصل وبدول القناصل، هوني دفيعة وهوني دفيعة،
والبيع احترنا لمين نبيع. عم نقبض هلا شو صاير، لحقين نقرر بالاخر. عم نقبض هلا شو صاير، لحقين نقرر بالاخر. يا هلا يا هلا وردت القياس وتعبى الراس صار بدها كاس. يا ام الياس يا ام الياس، ما في احكي قدام الناس، بستقبل ناس وبودع ناس. بقبض كياس وبخبي كياس يا ام الياس. ندهت لي عبود، قديش في عنا رجال بتقاتل؟ عنا 10 رجال. 10 بس؟ وبزيادة 5 بيقاتلوا مع العامية و5 ضدها. بس انتبهوا تقوصوا على بعضكم. ها شه كيف بدنا نقوص على بعضنا؟ ما كلنا صف واحد. عبود، كلنا صف واحد. عبود، ما هو الخوف من الصف الواحد. خد هيدا لك. عيشة الزعامات. عبود، بتنقي لي ال5 اللي بدهم يقاتلوا مع العامية يكونوا مشاوربين، وبتوصل بتقول له اليوس باشا على السيف نام على حرير. المعركة رح تنقلب لصالحكن، لأن رجال خيك بولياس نزلت معكن ساحل وجبل. كشخ بولياس كشخ بولياس. مبين هيدي عملة فرنساوية. فرنساوية؟ عال، انت قاتل مع الفرنساوية. مساء الخير. يا أهلا بالشباب، يا أهلا. من حضرة اليوزباشا السيف. ممنون. تأمر شيء؟ تفضل اقعد نسيك فنجان قهوة. أبقدرش بقعد. بيك شي؟ عندي قضية وأبقدرش بقعد، خاطركن. يخرب ذوقه شو رسمي. تفضلي، عازمنا على خطبة بنته ميرا. مين بدها تخطب؟ سمية! بدها تخطب البكباشي مختار. سمية! شو بكي يا أمي؟ شو بني؟ صاحبتك ميرا خطبت البكباشي مختار. مختار؟ بس هي ما بتحبه. بتحبه ما بتحبه رح تتجوزه. بدهم يغصبوها فيه. ايه بس يخرب بيتك شو دش؟ المين فوقك وتحتك ومش رح تعرفي تتجوزي. وهيدا بولياس كل شي بدولة بناس ما عرف يضل بعريس لبنته. ما بدي اتجوز واحد غريب. اسكتي ولكن ابري اسكتي. بكره بتروح معه على مصر تاكل الزغالين ويمكن ياخد مرت عمو معه كمان. بياخدها على اسكندريه وعلى ابو هلول. انت الوين فكرك تروحي؟ ابو ميزان ودار شمراه، ام موسى، ام مسعد، بنت اليوسف باشا عساف خطبت الظابط. يا سيف البحر يا سيف البحر، رح ياخدوا الحلوة على الميل التاني من البحر. رملنا رح يبكي ورح يحزن البحر. يا سيف البحر، سامع أو مش سامع
اسم الخطوبة على اسم الخطيبين وفي ليالي حبيبة يتلاقوا حبيبين على اسم السعادة من يوم الولادة على اسم السعادة من يوم الولادة على أيام الخطوبة على أيام الخطيبين الليلة دي اكتملت فرحتنا واحنا طالبين بك مثل بنات لقمر النيل نبلة للنبلة والملا عالشعلان أصالة للأصالة والبياري عالياني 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 والبياري عالياني الليلة دي اكتملت فرحتنا واحنا طالبين بك مثل بنات لقمر النيل ممثل ابراهيم باشا وممثل المير اهلا بالاسياد رسول الاسياد يلي على التلفون بتفتح الانشاد ابراهيم باشا يهديكم التهاني تحية الباشا لسيد المعارك لبطل الابطال ابراهيم باشا وللخطيبة هدية أساور ذهبية مشغولة بإيدين الصنايعية الله يا بي الله يا بي الله يا بي وللخطيب البكباشي حاجات الدنيا ما تغلاشي سلاح جديد يطلق 5 ده لسه أصل من فرنسا أمال يا بي أمال يا بي أمال يا بي هدايا الأمير بدلة الحرير وإن شاء الله نهنيكن بالفرح الكبير نحن رجال الأمانة رجالا يا مير إن شاء الله تضلك معنا يا مير نشير نحن رجال الأمانة رجالا يا مير إن شاء الله تضلك معنا يا مير نشير بجيشك يا مصر بجيش النصر ملاعب الأمجاد العظيمة تحية الفتوح القديمة ووثبة الخيال في زمن الأبطال من مدن النيل لمدن الشمال بجيشك يا مصر بجيش النصر ملاعب الأمجاد العظيمة تحية الفتوح القديمة ووثبة الخيال في زمن الأبطال من مدن النيل لمدن الشمال تحية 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 سيدنا حضرة الزباشي إذا بتسمح في مطرب جبلي معه فرقة دقيقة ورقاصين جايين يشاركوكم بالأفراح يا عمي هالناس شو بيحبونا بيموتوا فيك سيدنا بيموتوا فيك اذا هيك قلن يتفضلوا يشرفوا اهلا وسهلا فيهم يلا يا اهلا يا اهلا يا اهلا عكتف المي عم تبكي طواحين شبع ايامها حين وطواحين ويا طير اللي طوى الصحراء طواحين السفر جنحو على فراقين ويا طير اللي طوى الصحراء طواحين
السفر جنحو على فراق الحبايب يا ميجانا يا ميجانا يا ميجانا حب الهوى زينوا الساحة والساحة لينا وليلة الساحة فينا مزينة أو زينوا الساحة والساحة لينا وليلة الساحة فينا مزينة زينوا الساحة والساحة لينا وليلة الساحة فينا مزينة شيلوا زينوا الدار للبطل داخل من ألف غارة بالحيدة واصل زينوا الدار للبطل داخل من ألف غارة بالحيدة واصل ويا هك الجارة الخصرها ناحل لتصد الحارة واخطفك أنا كلكم بالارض